صباح الخير. اليوم صفقتنا راح تكون شراء، خليكم متابعين وياي اول باول، نغلقها سوا من تربح. ناخذ صفقة 2 3 4 5، دخلنا 5 صفقات. stop نا راح نخليه هنا، stop نا هنا 3316، راح نخلي stop نا 3316. تمام. هسه خليكم متابعين وياي، من تربح صفقتنا نغلقها سوا. ما شاء الله على هيك أرباح حلوة. هسه هنا نجي نغلق صفقاتنا. ألف مبروك على هيك أرباح حلوة ممتازة. تمام، نكتفي ونغلق الصفقات.